سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك من هو كان لتحمله. الذنب يثقل. السلام عليكم اخواتي والمهمات ديالي وصحباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى ربي انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم حليمه. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ما نساوش بعضياتنا من الدعاء، يا ربي اللي كتمنى شي حاجه في حياتها يا ربي تحققها ليها، واللي باغيه الذريه الصالحه يا ربي ترزقها بها. المهم البنات، اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الفيديو هذا اللي فيه جوج اقتراحات الكوتي، اقتراح البغرير واقتراح الكيكه. البغريره البنات غنشارك معكم بغرير بواحد المكون اللي سحري بصراحه، رائع بزاف بزاف. كيجي البغرير زوين كيف ما شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو. واش غنقول لكم، ما كيحتاج انه يبقى يخمر، يعني في البلاصه كنطيبوه. هنا كنوريكم هاد الشبيكات بصراحه زوينين البنات، كيديروا غير ب5 دراهم هكا، كتجمعي فيها شحال من حاجه وكتغطيها. المهم نبداو على بركه الله. اول اقتراح غندوب بالكيكه البنات. غادي نحتاج لها 2 ديال البيضات، وغنحتاج لها نص كاس ديال الزيت النباتي، نحتاج لها عفوا كاس ديال السكر سنيده، ياغورت طبيعي، قبيصه ديال الملحه. انا عندي الخميره ديال العبار، نتوما ديروا 2 الاكياس ديال خميره الحلويات، كل كيس كيوزن 8 غرام. 2 المعالق كبار ديال الكاكاو، معلقه كبيره ديال الخل. بالنسبه للدقيق غنحتاج 2 كيسان ديال العنبه، 2 كيسان بالضبط ديال العنبه اللي احتاجيت للدقيق. اول حاجه غادي ناخذ هكا الخلاط الكهربائي، تقدروا تستعملوا الباطور. المهم فاش ما كتخدموا الكيكه ديالكم خدموا هاد الكيكه، حتى الكيكه عاديه ماشي كتحتاج ان البيض والسكر نطلعوهم مزيان. صافي ضفت البيض، غادي نضيف السكر، غادي نضيف قبيصه ديال الملحه، وغادي نديهم يطحنوا ليا مزيان كيف ما غادي تشوفوا معايا، حتى البيض والسكر يتبدل اللون ديالهم على هذا الشكل هذا، حتى كيرجع لينا غادي البيوضه. غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، وغادي نرجع الخليط ديالي يتطحن مزيان. هانتوما البنات هنايا راه الخلاط ديالي راه خدام. من بعد البنات اللي ما ذكرتش معكم في المكونات وهو الماء طايب. غادي نزيد نص كاس ديال الماء طايب، الماء تكونوا مطيبين والبنات يكون طايب. وضفت له معلقه كبيره ديال الخل، انا درت عيني ميزاني. علاش ضفت الخل الماء؟ حيت الخل عندي بارد جبدته من الثلاجه، داكشي علاش. هنايا غادي نضيف الياغورت الطبيعي حتى هو يكون بحراره المطبخ. بصراحه البنات هاد الكيكه جات زوينه، جات هشيشه ورطبه وخفيفه في نفس الوقت. ان شاء الله غتجربوها غادي تنال الاعجاب ديالكم. صافي هنايا غادي نخلي الخليط ديالي يتخلط ليا مزيان، ما تطربوش بزاف. صافي ملي كنضيفوا الياغورت والماء في الاخر غير واحد شويه صافي، وكنحيدوا الخليط ديالنا. صافي هنايا غادي نخوي الخليط ديالي هكا في هاد الزليفه هادي. انا راه بنتي ريتاج حدايا. صافي غادي نخوي الخليط ديالي مزيان كيف ما كتشوفوا، راه كيتبدل اللون ديالو، كيرجع ابيض على هذا الشكل هذا. ودابا غادي نضيف الدقيق راه عندي مغربل من قبل البنات، يعني غربلو 2 ديال المرات. صافي وغادي نعبر الكاس الاولاني، غادي نضيفوا الخليط وغادي نعاود نغربلو كيف ما واخا الدقيق مغربله عاوتاني غربلته. غادي نضيف دوك 2 المعالق ديال الكاكاو. بالنسبه للكاكاو البنات ديما ضيفوه في الكاس الاولاني باش كيتخلط لكم مع الخليط مزيان، وكيعطينا داك اللون اللي كنبغيو، كيكون لون يعني غامق في الكيكه، ماشي كيجينا اللون باهت. الا خليناه حتى الاخر ما كيندمجش لينا مع الخليط مزيان. صافي وغادي نخلط على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. نحاول انني ندخل الكاكاو والطحين مزيان في الخليط. صافي من بعد غادي نزيد الكاس الثاني. هي في المجموع احتاجيت 2 الكيسان ديال الدقيق، يعني 2 الكيسان بالضبط اللي احتاجيت ديال الدقيق. وجات البنات كما قلت لكم الكيكه جات هشيشه وجات زوينه بكل صراحه، يعني راه باقا عندي، انا درتها البارح وباقا اليوم عرفتوا باقا بحال يلاه مصايبه. الا قلبتيها بحال يلاه جبدها من الفران. صافي هنايا البنات غادي نضيف انا 2 المعالق صغار ديال خميره الحلويات. نتوما ديروا 2 الاكياس، كل كيس تيوزن 8 غرام، اولا الكيس اللي كيوزن 7 غرام ونص. ها نتوما انا درت 2 المعالق صغار عامرين مزيان، حيت كل معلقه صغيره كتوزن 8 غرام.
تكون عامره مزيان، تكون يعني بومبي كتوزن 8 غرام. انا راه الخميره اولا خميره الحلويات كندير هكا القرعه بلاستيك الغذائي، عاد كنزيرها بالقفاله باش كتبقى محافظه ليا على داك المفعول ديالها باش ما كتبردش كما كنقولوا. صافي وغادي نخلط مزيان كيف ما كتشوفوا. بصراحه هذا الفيديو هذا كنت غنزلو معكم اليوم الاربع. الساعه كان عندي مشكل بصراحه في الويفي، داكشي علاش ما درتش المونتاج، ودابا ان شاء الله عاد جالسه كندير لكم فيه المونتاج. واخا غادي يجيكم شويه الصوت ناقص، واخا مره كنهضر بالجد كنحاول انني نقص من الفوليم كيف ما كنقولوا، حيت دابا تقريبا الوحده ديال الليل عاد كندير لكم المونتاج. هنايا البنات من بعد ما درت كاع المكونات كاملين كيف ما شفتوا معايا، زدت 4 كاس ديال الماء طايب، 4 كاس ديال الكاس ديال العنبه حتى الاخر، حتى كتضيفوا كاع المكونات ديالكم وكيندمجوا لكم، عاد كتزيدوا داك 4 كاس ديال الماء طايب. ها نتوما شوفوا البنات من بعد ما ضفت داك 4 كاس ديال الماء طايب خلطته مزيان. ها نتوما كيف كيصبح ليا الخليط وكيزيد داك الكاكاو وكيطلق اللون ديالو اكثر في الكيكه كيف ما غادي تشوفوا معايا ان شاء الله في الاخر ديال الفيديو. صافي الخليط ديالي صباح واجد. هنايا البنات كاضافه نتوما ضيفوا، انا ضفت الفيرميسيل، نتوما تقدروا تضيفوا الا بغيتوا ديروا الكركاع مهرمش، الا بغيتوا تضيفوا الزبيب، المهم داكشي ولا بيبي شوكولا، لا تقدروا تضيفوا البنات حتى الشوكولاط هكا العادي تقطعوه هكا بالموس مزيان رقيق وتضيفوه. المهم كيبقى لكم نتوما الاختيار. بالنسبه للمول غنتشل معكم هذا المول هذا البنات اللي خديت، بصراحه البنات صدق زوين وجات فيه الكيكه غزاله كيف ما غادي تشوفوا معايا في الاخر. بكل صراحه زوينه البنات، غير اللي بغات تاخذو تمشي تاخذو. بالنسبه للبنات الكيك كنهز يدي شويه الفوق، عاد كنخوي الكيكه ديالي في المول على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا. والفران ديالي راه كيسخن على درجه حراره، انا بالنسبه للفران ديالي كيف ما كنقول لكم دائما مجهد، داكشي علاش كندير ما بين 140 150 درجه. العافيه من التحت حتى كتنفخ ليا الكيكه ديالي وكنشم الريحه ديالها، عاد كنشعل عليها من الفوق. ودائما البنات في الماء يتقاس لكم المول هكا بالكيك، ديما مسحوا داكشي اللي كيبقى لكم في الكيكه باش البنات ما يطيبش هو الاولاني ويتحرق. صافي هنايا الكيكه ديالي وجدات طابت وخرجتها من الفران. ها هي البنات شوفوا كيف كتجي هشيشه، بصراحه كتجي خفيفه وزوينه مضمونه هذه 100%. غير صيبوها على حسابي. دابا غندوز نحضر معكم البغرير البنات تحت طلب الاخوات. بكل صراحه اللي ما كيصدقش ليهم البغرير كيدخلوا القناه ديالي وكيشوفوا البغرير كيعجبهم، تيقول لي حليمه بغينا حتى حنا يعود ينجح معنا البغرير. جبت لكم واحد الطريقه اللي سهله. غادي نحتاج البنات في المكونات 2 كيسان ديال العنبه ديال السميده الرقيقه بالعبار كما قلت لكم، الكاس ديال العنبه اولا اي كاس عبرتوا به غتعبروا به جميع المكونات اللي غنذكر معكم. احتاجيت انا 2 كيسان ديال السميده الرقيقه، كاس ديال الفورص، غنحتاج المعلقه ديال خميره الفوريه، وغادي نحتاج الكيس ديال خميره الحلويات من وزن 8 غرام، وغادي نحتاج قبيصه ديال الملحه ومعلقه صغيره ديال السكر راها محطوطه فوق سنيده الا شفتوها. هانتوما غتشوفوها معايا دابا. خديت هكا هاد الزليفه هادي، هانتوما هي المعلقه صغيره ديال السنيده. غادي نضيف السميده البنات تكون صفرة، تكون نوعيه جيده. غادي نضيف كاس ديال الفورص حتى هو يكون الفورص المزيان اللي كنصايبوا به الحلوى. وغادي نضيف قبيصه ديال الملحه، وغادي ندير معلقه تقريبا تكون معلقه كبيره مع مرش ديال الخميره ديال الخبز، يعني ديروا معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز. بالنسبه لخميره الحلويات ما غنضيفهاش دابا حتى الاخر. هانتوما معايا دابا البنات. بالنسبه للماء يكون دافي. غادي نضيف دابا في الاول 3 ديال الكيسان، اي كاس عبرتوا به قد قياس اللي درتو ديال السميده والدقيق غديروه ماء، غتعبروا بنفس الكاس. ولكن البنات كيبقى على حساب النوعيه ديال الدقيق الفورس اللي غادي نديرو واش كيشرب ولا لا. انا واخا ضفت البنات 3 الكيسان رانا غادي نزيد كيف ما غادي تشوفوا معايا تقريبا 4 كاس اللي غادي نزيد ديال الماء. ها هو البنات تقريبا في المجموع عندي 3 الكيسان وربع ديال الماء. نتوما ما بين 3 الكيسان حتى 3 الكيسان وربع، يعني هذا هو القياس. صافي البنات هنايا غادي نخلط المكونات ديالي كامله في هاد الزليفه هذيك كما شفتوا معايا، ومن بعد درتها في الخلاط الكهربائي باش تطرب ليا مزيان على هاد الشكل هذا كيف ما غادي تشوفوا. صافي وغادي نزيد داك الكيس ديال خميره الحلويات من وزن 8 غرام. انا واخا كنعبر بالمعلقه كنقول لكم الكيس باش كلشي يفهمني.
كيس ديال خميره الحلويات من وزن 8 غرام. وبالنسبه للمكون السحري هو هذا البنات الحامض. غادي نضيف معلقه صغيره ديال عصير الحامض الخليط ديالي، وغادي نطربو. بالنسبه للعصير الحامض البنات الدور ديالو ان كيخلي الخميره دغيا كتفاعل، دغيا البنات كتفاعل الخميره. داكشي علاش كنطيبوه في البلاصه ما كنخليوش يرتاح. كيف ما غادي تشوفوا معايا صافي البنات، هانتوما من بعد ما كيدير لكم هاد الفقاعات صافي البغرير ديالكم واجد. ديروا المقيله كتسخن ونبداو الطياب ديالنا ديال البغرير. هنايا البنات انا عندي هاد المقله صغيره هي اللي غادي نبدا نطيب بها البغرير. كندير المقيله ديالي كتسخن، تكون العافيه مجهده. ملي تحطوا المقله غير تبداو تضيفوا هكا في الخليط ديالكم ديال البغرير كتنقصوا العافيه. هانتوما كيف ما غادي تشوفوا معايا انا نقصت لكم الاضاءه باش يبان لكم مزيان. شوفوا البنات العافيه راه ملي ضفت ضفت الخليط ديالي وبدا البغرير هكا كيتثقب كنقص العافيه. شوفوا البنات تبارك الله يعني كيتثقب في ساع. راه داكشي كتشوفوه يعني مباشره البنات، راه حتى شي حاجه ما كما كنقولوا ما خزنتها عليكم. البغرير ما خليتوش يرتاح يعني في البلاصه بديت كنطيب فيه. هانتوما البنات شوفوا راه ناجح 100%. غير تبعوا المراحل. اللي ما فهمتش شي حاجه تخليها ليا في التعليق ونجاوبها. كيف ما قلت لكم في الاول كتكون العافيه مجهده باش المقله كتكون سخونه. غير كنفرغ الخليط ديالي ديال البغرير كنقص العافيه تبقى متوسطه صافي حتى يطيب البغرير. هانتوما البنات هذا هو البغرير ديالي من بعد ما طاب. شوفوا تبارك الله كيجي خفيف كيجي مثقب كيف ما كتشوفوا ناجح البنات 100%. كنتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. ولا كان شي سؤال كيف ما قلت لكم خليوه لي في التعاليق وغادي نجاوبكم ان شاء الله. وهذه هي الكيكه ديالي البنات من بعد ما بردات غادي نزينها غير بدانيت. وهنايا حمرت حتى الكاوكاو ايفيلي هو اللي غادي نزين به الكيك ديالي. ونتلاقاو دابا في طاوله التقديم. وكيف ما شفتوا معايا خواتاتي اقتراحات اللي شاركت معكم اليوم ساهلين ما كياخذوش الوقت. كيف ما كنقولوا ديال ضياف الغفله. جايك شي حد على غفله او لا عيط عليك شي حد غيجي عندك في العشيه ولا كتنوضي بالزربه كتخلطي هاد الكيكه تدخليها الفران. البغرير حتى هو كتخلطيه في البلاصه كطيبيه. ووصفات ناجحين وغيحمروا لك الوجه ديالك. وكنتمنى من كل قلبي انكم تجربوهم. سلمت قلبي يا ربي لتصل. وكانت هذه الطبيله ديال الكوتي اللي حضرنا مع بعضياتنا. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفات وتردوا عليا الخبار. وصفات البنات ناجحين 100%. بالنسبه للكيكه البنات هذا هو التزيين اللي درت ليها، تزيين بسيط بداكشي اللي عندي في الدار هو اللي قضيت به. وهذا البغرير البنات البغرير ناجح 100%. تحت طلب الاخوات اللي طلبوني على البغرير ما كما كنقولوا كيجربوه ما كيصدقش ليهم. شوفوا البنات حتى مع المقله الا ما كانتش المقله مزيانه حاولوا انكم المقله ما تطيبوش فيها البيض باش تصدق لكم باش يصدق لكم البغرير زوين. هانتوما البنات شوفوا الكيكه ديالي شحال كتجي هشيشه البنات. انا متاكده اللي جربت هذه الكيكه هذه غادي تعود معتمده عندها وغادي تعجب العائله ديالها وتحمر لك الوجه ديالك قدام ضيافك الا كانوا عندك شي ضياف. شوفوا البنات بالنسبه للون ديال الكاكاو كيف كيجي يعني كيجي باين في الكيكه ملي كتخلطيه في الاول مع داك الكاس الاولاني ديال الدقيق. هانتوما البنات هذه هي الكيكه. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. كيك ناجح 100%. اللي ما كتنجحش ليها الكيكه غادي تعود تنجح ليها. وكيك خفيف ما كيجيش ثقيل. هانتوما البنات شوفوا يعني كيكه خفيفه. واهم حاجه انها ناجحه 100% كيف ما كتشوفوا يعني كيك اسفنجي كيف ما كنقولوا رائع بزاف. الا جربتوه غادي يعود معتمد عندكم. وكنتمنى من كل قلبي ان الوصفات ديالي ينالوا الاستحسان ديالكم وان اي وحده جربت شي حاجه وصدقات ليها تكتبها لي في التعاليق وتقول يا اختي حليمه راني جربت ديك الوصفه وصدقات ليا. شوفوا البنات كيف كتجي الكيكه كتجي معلكه وهشيشه بزاف. هنا بنتي كتقول لكم ديروا لايك عندكم تنساوها. وبالنسبه للبغرير ديالي حتى هو البغرير جا ناجح البنات. هانتوما كنتمنى انكم تجربوا حتى هو. حتى الاخوات اللي ما كينجحش معاهم البغرير يديروا الطريقه اللي شاركت معاكم. وحتى لهنا اخواتي غادي يسالي الفيديو ديالي. كنتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم ما تبخلوش على اختكم بواحد اللايك والبارطاج مع الاحباب والاصدقاء ديالكم. وبسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.